ليه بتنزل من نفسك عشان الامريكان؟ ده انت متعلم عليه العوض. انت بتقول ايه يا حبيبي؟ انت ايه الدماغ اللي شبهك دي؟ عقليتكم دي بتجيبوها منين يا حبيبي؟ الشغل مش عيب، وكلنا بنكمل بعض، والله العظيم كلنا بنكمل بعض، ومحدش بيجي امريكا بيبدأ على مكتب، ماشي؟ اي حد بيجي امريكا بيبدأها من تحت يا حبيبي، بيشتغل اي حاجة، ماشي؟ وانا الحمد لله انا معايا رخص يا حبيبي، معايا رخص. انا الدنيا مش هتخرب يعني لما اشيل شوية تراب، ولا لما امسك المقشة ولا المكنسة. الشغل مش عيب، ماشي؟ وكانت الشهاده عملت لي ايه اصلا في مصر يا حبيبي؟ انا كنت شغال نقاش برضك، هي بس رغم كده انا عمري ما بطلع اهاجم في مصر واشتم في مصر، مش سكتي يا حبيبي، مش انا اللي بعمل كده. انا الحمد لله بقول الحمد لله، الحمد لله على نعم ربنا، بس كده. وبتمنى الخير للجميع، وبتمنى الخير لمصر ان شاء الله، وتقف على رجلها بإذن الله. لكن نصيحة مني ليك واللي شبهك، الشغل مش عيب، ولما تلاقي عامل نظافة أو أيا كان ابتسم له، اديله ابتسامة كده، حسسه إنه بني آدم. عشان أعرفكم أكتريتكم للأسف الشديد لما بيشوف حاجة زي كده، أو لما عامل النظافة مثلا أو أي صنايعي لابس لبس مش نضيف، خش اي سوبر ماركت كبير بتبص له نظرات حقيره. انا كنت كده، انا كنت كده، وكنت وحاسس بيهم. نبطل العقليه للاسف الشديد، يعني انا صايم الوسخه دي، نبطلها عشان ربنا يكرمنا. احنا لازم نبدا مننا فينا، عشان ربنا يكرمنا، نبطل نتعنصر على بعض، نتنمر على بعض، نبطل لما شاب مثلا يروح يخطب واحدة وهو أسمراني مثلا، ما تقول له أنت هتتجوز واحد أسود، هتلاقي الكلام ده موجود عندنا كتير جدا. نبطل لما واحد صنايعي يروح يخطب واحدة متعلمة، تقول له أنت هتتجوزي واحد صايع. أنا صايم، كنت المفروض أقول كلمة تانية. يلا كل سنة وأنتم طيبين، السلام عليكم.